في مرة وأنا صغير كنت بلعب في الشارع، والوقت سرقني والليل ليل، والناس بدأت تدخل بيوتها. كنت مندمج جدا بالعجلة بتاعتي، وفجأة شفت قطة سوداء شكلها غريب واقفة تحت عمود النور وبتبصلي بتركيز يخوف. قلت في بالي: اهدأ يا واد يا شجاع، دي قطة غلبانة. ورحت عشان أطبطب عليها، بس أول ما قربت القطة طلعت صرخة غريبة وجريت ودخلت في خرابة قديمة جنب بيتنا. الفضول خدني ودخلت وراها، وهناك لقيت صندوق خشب قديم ومصدي. قلبي قعد يدق وقلت بس ده الكنز اللي هيخليني أغنى واحد في المنطقة. ولسه بفتح الصندوق وبقول يا فرج الله، لقيت أمي واقفة ورايا وماسكة في إيدها الشبشب الطاير الراعي الرسمي للوجع، وبصوت هز الخرابة كلها وقالت لي: بقى أنا قلبت الدنيا عليك وانت بتلعب في الزبالة؟ وبعدها قامت بالواجب وضربتني وسط الشارع وخدتني على البيت، وهي بتشدني وانا عمال اعيط واقول لها: يا ماما الصندوق ده فيه كنز وهنبقى اغنياء. طبعا لما روحت خدت علقة تمام واتمنعت من النزول، ولما نزلت ما لقيتهوش، وافضل الصندوق ده لغز محيرني لحد النهارده. فتفتكروا كان فيه ايه؟